السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار بورصة الطيور الاتنين تلاتة اتنين. السعر المعلن للفراخ البيضاء 84 جنيه، المستهلك 94 جنيه. السوق المعلن 90 جنيه، المستهلك 97 جنيه. وما تشتريش بقى